السلام عليكم ومرحبا بكم في طبخ سوسو. اليوم جبت لكم وصفة هاد الكيكة بالشوكولاتة بذوق خرافي جدا جدا، تجي بزاف بزاف بنينة وما غاديش تشبعوا منها نهائيا. نروحوا مع بعض نشوفوا المقادير وطريقة التحضير. هنايا عندي زوج حبات بيض يكونوا بدرجة حرارة الغرفة، يكونوا متوسطين الحجم. نزيد عليهم هنايا فوق نص كاس نتاع سكر. نجيب fouet ونخلط مليح المكونات مع بعض جيدا. هنا ما تقدروا تستعملوا ال batteur. نزيد عليهم نصف كاس زيت، وهنايا ضفت عليهم كيس نتاع سكر الفانيلا، ونكمل نخلط. هنا كل ما نضيف مكون نخلط مليح، انا كنت مسرعة الفيديو طبعا. وهنايا نزيد عليهم نصف كاس حليب ونخلط مليح. هنا نضيف عليها 180 غرام نتاع فرينه. هنايا المكونات الجافه ماذا بيكم، وكما العادة نغربلوهم، هنا ضروري نغربلوهم. وهنايا نضيف عليها 3 ملاعق كبار نتاع كاكاو بني، ومم الكاكاو هنايا نغربلوه. ونزيد عليهم كيس خميره كيميائية وزن 15 غرام، ونكمل نخلط المكونات مع بعض حتى نتحصل على هذا الخليط. وهنايا نجيب هذا ال moule هذا الخاص بالكيكات ونفرغ الخليط نتاعي. وانا كنت شعلت الفرن مسبقا على 180 درجه، وندخلها الفرن ونخليها حتى تنشف ونخرجها. هنايا جبت كاس نتاع كريمة سائله وغادي نديرها فوق النار ونخليها حتى تغلى شوية. ونجيب 100 غرام تاع شوكولاتة سوداء وغادي ندوبها في هذيك الكريمة. وهنايا بطبيعة الحال كانت الكيكه نتاعي كانت طابت ووجدت وخليتها déjà تبرد، ونتحصل على هذا القوام اللي راكم تشوفوا فيه. اذا هاي الكيكه نتاعي انا كنت خليتها بردت، وجبت هاد ال spatule هادي اللي العود نتاعها جاي مدور ولا كاش عفسه كما هاك، وديروا هاد الثقب هادو في هاد الكيكه كما راكم تشوفوا وبهاد الطريقة. ومن بعد نفرغ هاد الخليط من الفوق نتاع الكريمة والشوكولاته، تعطينا واحد البنه رائعة جدا. وهنايا نفرغ على كامل الوجه ونخليها تنشف غير واحد 2 دقائق، ومن بعد نكمل لها التزيين نتاعها. هنايا التزيين يبقى اختياري، انا فضلت ندير حبيبات الشوكولاتة البيضاء، درت كمية وزدت عليها من الفوق هذيك version au chocolat وخليتها شوية تنشف. وهنايا هذه هي الكيكه تاعنا تاع نهار اليوم كما راكم تشوفوا. انا هنايا غادي نقسم معكم morceau باش نشوفوها من الداخل كيفاش جات. تجي بزاف بزاف بنينه وتجي هشيشه، تجي تتفتت غير وحدها وتذوب ذوبان. اكيد غادي كي تجربوها غادي تعجبكم بزاف بزاف، و même ولادكم يفرحوا بها. اذا قسمت معكم morceau هنايا، وهذه هي كيكتنا تاع نهار اليوم كما راكم تشوفوا تتفتت غير وحدها، جات بزاف طرية وهشيشه وتذوب في الفم. اذا كانت هذه هي وصفتنا تاع نهار اليوم، كيكة بالشوكولاته. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة، ونلتقي في وصفه اخرى ان شاء الله. مع السلامة.